عمري ما حسيت بحنان في الدنيا دي إلا معاك. حبك كان الأمل اللي خلاني أتصالح على الدنيا، خلاني أحس بجمال الحياة وروعتها، خلاني أنسى امبارح بكل قسوته وأعيش النهاردة بكل جماله، واستنى بكرة بكل ايه ده؟ كات. سوري يا جماعة، نسيت أقفل الموبايل. ولا يهمك يا استاذ. ألو. يا أخي ارحمني بقى، يخرب بيت دي عيشة. قلت لك 100 مرة ما تكلمنيش تاني، انت ايه ما بتفهمش؟ هات لنا يا ابني لقمه ناكلها يا ابني، شكلها هتطول. الله يخرب بيت اليوم اللي حبيتك فيه. لو راجل وعندك كرامة طلقني وارحمني بقى. تيري ايه؟ زي ما طلبت يا ريس، طعمية وبتنجان. ماشي روح انت. الف انا وشفا. بوب بوب مام. الله يخليك، تسلم يا حبيبي. تحب نراجع كده كلمتين على ما هي تخلص؟ بعد ما هي هتقول لك بكره بكل احلامه، انا عايزك تعيش اللحظه معاها. عايزك تتاثر، عينيك تغرغر كده بالدموع شويه، وتقوم قايل لها ايه بقى؟ انا يا عمري انا سامح الدنيا ولا تسامح معانا، حياتي مني سنين طويله. أنا بكرهك وبكره اليوم اللي شفتك فيه. ربما يكون مشهدك العاطفي المفضل في فيلمك الرومانسي الأجمل قد تم تصويره في ظروف كهذه، لكنك حتى لو عرفت تفاصيل صنعه لن تفقد قدرتك على التأثر والحنين إلى ما يرتبط به من ذكريات. فقصص الحب على الشاشة لها سحر أقوى من كل التفاصيل. ضحكات كثيرة ننساها بمجرد انتهاء الفيلم، صرخات الرعب نتجاوزها فور خروجنا من السينما، لكن قصص الحب تأسرنا وتبقى معنا إلى الأبد، ببساطة لأنها تذكرنا بآمالنا في الحب وبمخاوفنا منه أيضاً. أنا ريتا خان وهذا برنامج عن السينما. سنتحدث في هذه الحلقة عن قصص الحب على الشاشة. عرف الجمهور طريقه إلى قصص الحب في السينما عام 1896 من خلال فيلم قصير بعنوان ذا كيس، لم تتجاوز مدته 18 ثانية، يصور قبلة النهاية بين حبيبين في المشهد الأخير من العرض المسرحي The Widow Jones. ومنذ ذلك الوقت وقصص الحب بكل أنواعها وتفاصيلها لا تفارق الشاشات. في عام 1916 قدم المخرج دي دبليو جريفيث فيلم انتولرنس، واختار له عنوانا فرعيا وهو صراع الحب عبر السنوات، لكن كلمة الحب وجدت طريقها سريعا إلى عناوين الأفلام وأفيشاتها، لتصبح صور الأبطال الهائمين في الغرام من أهم الحيل الترويجية. لم تعد نجومية الشباك مقتصرة فقط على الأفلام الكوميدية أو المغامرات، فمع ظهور النجم رودولف فالنتينو انطلقت ظاهرة نجم الأفلام الرومانسية، بعد أن حقق فيلم ذا الشيخ الذي أنتج عام 1921 إيرادات خيالية، لعب فيه فالنتينو دور شيخ عربي اسمه أحمد تقع في حبه فتاة أجنبية خلال رحلة لها إلى صحراء شمال إفريقيا. ليدفع نجاح الفيلم الساحق صناعه لإنتاج جزء ثان عام 1926.
بالمناسبة استكثر صناع الفيلم على البطل العربي قدراته الغرامية، فقالوا في نهاية الفيلم إنه من أب إنجليزي وأم إسبانية ماتا في الصحراء فرباه شيخ القبيلة. ومع أن الفيلم لم يبقى طويلاً في الذاكرة، لكن اسم فالنتينو بقي مرتبطاً بقصص الحب والغرام حتى لمن لم يشاهد الفيلم ولم يسمع عنه. منذ العشرينيات بدأت ظاهرة الثنائيات العاطفية على الشاشة من خلال أسماء لامعة على غرار غريتا غاربو ورفيقها جون جيلبرت، ثم عصفوري الحب كما سمتهما الجماهير جانيت غاينور وتشارلز فارل، اللذين مثلا معا 12 فيلماً. في الثلاثينيات ظهر كلارك جيبل وجون كروفورد ليقدما ثنائياً عاطفياً في 8 أفلام متلاحقة، ليتوالى عبر السنين ظهور ثنائيات سينمائية تحكي قصص الغرام على الشاشة، ويتداول الجمهور حكايات عن وقوع هذه الثنائيات في الحب في الواقع. ليستخدم المنتجون تلك القصص للترويج لأفلامهم القادمة، وفي أغلب الأحيان تنتهي تلك الحكايات حقيقية كانت أم مفبركة، وتعيش قصص الحب في السينما عمراً أطول، وهذا هو الأهم والأجمل. Frank, for your thoughts. لن نجد مثالاً أفضل على تطور الفيلم الرومانسي في فترة الأربعينيات من كاسابلانكا الذي أنتج عام 1942. على الرغم من أن شركة إنتاجه وصناعه لم يكن لديهم توقعات كبيرة بشأنه، إلا أنه حقق نجاحاً كبيراً، فبالإضافة لفوزه بأوسكار أفضل فيلم وفوز مخرجه مايكل كورتيز بأوسكار الإخراج وأوسكار أحسن سيناريو مقتبس، أصبح واحداً من أعظم الأفلام في تاريخ السينما، وظل يكتسب شهرة متزايدة بجمله الحوارية وأغنيته وأبطاله. Sing it, Sam. You must remember this, a kiss is just a kiss, a sigh is just a sigh. Bye, Rick. God bless you. Gotta hurry, you'll miss that plane. رغم أنه لا ينتهي كعادة الأفلام الرومانسية بنهاية سعيدة، حيث يقدم البطل هامفري بوغارت نموذج الحبيب الذي يضحي من أجل سعادة حبيبته السابقة إنغريد بيرغمان حتى ولو كان ذلك على حساب سعادته الشخصية، ليفتح ذلك الاختيار الأخلاقي مجالاً لمعالجات خارجة عن المألوف في الأفلام الرومانسية ونهاياتها المكررة. علامة فارقة أخرى في تاريخ قصص الحب في السينما يمثلها فيلم لاف ستوري إنتاج عام 1970 للمخرج آرثر هيلر. في أول مشهد نرى البطل وهو يدير ظهره للكاميرا وتخبرنا جملته الافتتاحية عن حبيبته الراحلة. What can you say about a 25-year-old girl who died? That she was beautiful and brilliant? That she loved Mozart and Bach, the Beatles. وبمصاحبة الموسيقى الشهيرة والمؤثرة لفرانسيس لي نعرف أننا سنتابع قصة حب يفرقها المرض والموت رغم تحديها لكل الفوارق الطبقية والاجتماعية. أصبح لاف ستوري واحداً من أكثر الأفلام تحقيقاً للإيرادات في تاريخ السينما وأشهر الأفلام الرومانسية على الإطلاق. ولأن الشركة المنتجة كانت تتوقع نجاح الفيلم،
وطلبت من الكاتب إريك سيغل أثناء التصوير أن يحول السيناريو إلى رواية بنفس الاسم يتم طرحها في عيد الحب كوسيلة دعاية للفيلم قبل عرضه. وفي مفاجأة مدوية، أصبحت الرواية من أكثر الكتب مبيعاً، ولم تقم بحرق الأحداث، بل شجعت الملايين على الذهاب ومشاهدة الفيلم لتثبت استحالة التنبؤ بمزاج الجمهور. Don't do it. Stay back. Don't come any closer. Come on. بعد 27 عاماً عاد المخرج جيمس كاميرون لتحطيم قاعدة نفور الجمهور من النهايات المعروفة سلفاً، وأثبت من جديد أن نجاح الفيلم يكمن في التفاصيل والرؤية، حين قرر أن يقدم قصة حب على متن السفينة الغارقة تايتانيك. Whoa, Rose. We've walked about a mile around this boat deck and chewed over how great the weather's been and how I grew up, but I reckon that's not why you came to talk to me, is it? مزج كاميرون بين قضية الفوارق الطبقية حين تجعل الحب مستحيلاً ومع ذلك يهزمها العشاق، وفكرة الموت حين يفرق الحبيبين فيغدو الحب أبدياً، تماماً كحكاية روميو وجولييت، ليقدم واحداً من أكثر الأفلام تأثيراً في تاريخ السينما. Hello, Jack. I changed my mind. كان تايتانيك أول فيلم تتجاوز إيراداته $1 مليار في التاريخ، ورشح ل14 جائزة أوسكار فاز منها ب11، ليشترك مع فيلم بان-هور في كونه أكثر الأفلام نيلاً لجوائز أوسكار. لكن كل تلك الإنجازات لا تقارن بإنجازه في جعل وقوف ليوناردو دي كابريو وكيت وينسلت على مقدمة السفينة، وقد فردا ذراعيهما للكون رمزاً للحب حول العالم. مشهد سيبقى مع صوت سيلين ديون مرتبطاً بلحظات دافئة لا يمكن أن ينساها كل من شاهد الفيلم وأحب معه. I'm flying. Jack. كثيراً ما تحقق أغاني أفلام الحب نجاحاً يفوق في بعض الأحيان نجاح الأفلام نفسها. تعالوا نتذكر معاً أشهر تلك الأغاني وأكثرها تميزاً. إلى جوار أغنية سيلين ديون الأسطورية لفيلم تايتانيك، لدينا أغنية مون ريفر من فيلم بريكفاست at تيفانيز، والتي غنتها النجمة أودري هيببرن وفازت عنها بجائزة أوسكار لأفضل أغنية أصلية. أغنية أسطورية أخرى هي I Will Always Love You للنجمة ويتني هيوستن من فيلم The Bodyguard، والتي أعادت فيها توزيع أغنية النجمة دولي بارتون بناء على اقتراح من بطل الفيلم كيفن كوستنر كبديلة لأحد الأغاني المختارة. والغريب أن شركة التسجيلات لم تكن تتوقع نجاح الأغنية، لكن ويتني وكيفن أصرا على الاحتفاظ بها، فكانت أنجح أغاني الفيلم، بل وصارت أكثر الأغنيات مبيعاً لفنانة في التاريخ. حتى الآن حجزت بها المرتبة السادسة في قائمة أفضل 50 أغنية حب على مر العصور. أغنية مفاجئة أخرى قدمها الفيلم الأيرلندي المستقل Once، الذي أنتج عام 2007، كتبها ولحنها وأداها بطل الفيلم غلين هانسارد وماركيتا إيرغلوفا. أغنية Falling Slowly التي عزفها البطلان في متجر للموسيقى في دبلن حصلت على أوسكار أفضل أغنية، وساعدت على إعادة تعرف الجمهور على الفيلم الذي تحول بعدها إلى مسرحية غنائية ناجحة. كنت سأذكركم بأغنية Tales as Old as Time من فيلم Beauty and the Beast، لكني أعتقد أنكم تفضلون سماع مقطع منها. كل كلمة حب حلوة قلتها لي، كل همسة شوق بشوق سمعتها لي. أهلا بحضراتكم في الملتقى السينمائي الأول لناديكم العزيز، والذي اخترنا له موضوعاً أتوقع أنه أفضل بداية ممكنة: خصوصية الحب في السينما العربية. زي ما أنتم عارفين، نحن شعوب تحب بالحب.
وتحب الحديث عن الحب. وحضلك كتير لك هيك، اختصر الكلام عشان احنا نشارك لو سمحت. هو أنا لسه قلت حاجة؟ عموماً إحنا عاملين الملتقى ده عشان نسمع مشاركتكم عن خصوصية الحب في السينما العربية. يشرفني أقدم لكم الحديث الأول للمؤرخ السينمائي الهاوي العم ماضي العظمة، بس على الله يفتكر أهمية الاختصار عشان كلكم تشاركوا معنا طبعاً. اختصاراً للوقت، أعتقد أن قصة الحب في السينما العربية تميزت بوجود العوازل. العزول هو الشرير اللي ما بيحبش حبيبين مع بعض. عندكم مثلاً فيلم شاطئ الغرام انتاج سنة 50، اللي جمع بين ليلى مراد وحسين صدقي، اللي طبعاً بعد الزواج تعرضوا لمكيدة. من مين؟ من عمة عادل. ليش؟ لأن طمعانة في ثروته عشان عايزة تزوجه لبنتها. هتكلمي مين يا ماما؟ هكلم عادل. لازم اداري اموري قدام الناس، ومهما كان اسمه ابن اخويا ومين عارف. الو عادل، اخص عليه بقى كده، تيجوا النهارده ولا تدونيش خبر. في الحقيقة يا عمتي أنا كنت خجلان ومش عارف أكلمك إزاي. علشان جوازك يا حبيبي اسمه ونصيب، بس مش كنت تدينا خبر علشان نفرح بيه؟ بس قبل المرحلة دي لجأت السينما العربية لقصص الحب التراثية. سنة 31 اتقدمت قصة قيس وليلى في فيلم بنفس الاسم من إخراج إبراهيم لاما. انعمل منها نسخة ملونة سنة 60 بطولة شكري سرحان وماجدة. إله الكون يا ليلى يصونك، من الغزلان غرتي وهل أخونك؟ بدني أسمع الأخبار وما تشعر في قلب النار. لا، ألا والله ما أحببت منها سوى من شبهت فيها عيونك. هذا كل ما في الغزلان يا قيس. ومن كانت رسولك عند قلبي فلا تشغلك يا ليلى ظنون. وتقدمت في إنتاج سوري سنة 48 بعنوان ليلى العمرية. يا ريت قالوا مجنون، لكن بليلى مفتون. مجنون ليلى سمعة ألذ منها ما يكون. وقدمتها السينما التونسية في فيلم مجنون ليلى للمخرج الطيب الوحيشي سنة 89. لست قادرا على إسكات حبي يا ليلى حين يعلن عن نفسه ويعلو به صوتي وشعري متغنيا بك. هذا سيضيعنا يا قيس، ليكن حبك صامتا أرجوك. وطبعا قصة عنتر وعبلة اللي اتقدمت في تجارب سينمائية كتير. ابعدوا يا بنات عن ابن عمي، ابعدوا ابعدوا. ايش كنت تعمل لو خطفوني؟ ما كنت أترك على أرض العرب من حي، وكل ما يرتوي سيفي أقول شوي. يا خي، في السبعينيات والثمانينيات أفلام كثيرة تكلمت عن تأثير الظروف الاقتصادية والاجتماعية على الحب، ومن أجملهم فيلم الحب فوق هضبة الهرم. الله على ده فيلم! مين ينسى حيرة أحمد زكي وآثار الحكيم وهم بيحاولوا يتغلبوا على ظروف الزواج الصعبة واللي للأسف أصبحت شبه مستحيلة اليومين دول. مشاكل اللي انت عارفها، المهر والشقة. بس دي حاجة بسيطة. بسيطة ازاي؟ نلغي حاجة اسمها مهر، كفاية 25 قرش. طب والشقة؟ الشقة ممكن أبو العريس أو أبو العروسة يفضوا أوضة ولا أوضتين عندهم في البيت، فبكده تحل المشكلة يعني. معقولة اللي بتقوله ده يا علي؟ أنا مش موافقة على الكلام ده. صدقيني يا رجاء، هو ده الحل. ولا الفيلم الفلسطيني عمر للمخرج هاني أبو أسعد تم إنتاجه سنة 2013. هذا الفيلم بفرجينا وجه تاني لصعوبات الحب من خلال إنه عمر كان يقطع كل يوم جدار الحاجز الإسرائيلي عشان يقابل حبيبته. عمر أنا قلقانة. ما تقلقي، كل شي رح ينحل. شوية صمود ورح نكون مع بعض. نفسي أصدق. بوعدك رح ألاقي حل لكل شي. موعد. في السنين الأخيرة بدأت تنتشر الأفلام العربية فكرة التخلي عن نهايات قصة الحب الكلاسيكية. عندك مثلا فيلم محمد خان فتاة المصنع، بتشوف إن حبيبها بتزوج من واحدة تانية. شو بتسوي هي؟ بتروح العرس. ليش؟ بتعبر عن تجاوزها قصة الحب. مبروك. للأسف احنا ما عندناش وقت ان احنا نجيب سيرة كل أفلام الحب وكل قصص الحب في تاريخ السينما العربية، لكن دي كانت بس البداية. بشكركم كلكم على الحضور، وعايز أقول لكم إن أي حد يشتري فيلم رومانسي هياخد عليه شريط ببلاش كمشاركة يعني من النادي في نشر الحب.
اكشن. عمري ما حسيت بحنان في الدنيا دي إلا معاك. حبك هو اللي خلاني أتصالح على الدنيا، خلاني أحس بجمال الحياة وروعتها. كات يا جماعه، حد يشيل طبق الاكل ده من الكادر. الساده المساعدين نصحى مع بعض شويه، مش كده؟ للأسف أصبحت غالبية الجمهور تفضل الذهاب إلى السينما لرؤية الأفلام ضخمة الإنتاج، تاركة الأفلام الرومانسية للمشاهدة في المنزل، وهو ما يقلل من فرص إنتاج هذا النوع من الأفلام. لكن ذلك يشكل تحدياً لصناع السينما من أجل المزيد من التجديد، لأننا دائماً نحتاج إلى قصص الحب حتى ولو كانت على الشاشة فقط. أنا ريتا خان، وهذا برنامج عن السينما. إلى اللقاء. طلقني، بقولك طلقني.